منين جاكم هالقطوع ومنين لكم هالقسوة؟ ليش منسلم وابتسم تنشال يديكم قوة؟ ما ادري عيد من اشتكي مبتلي وياكم بلوى، ما جن يمكم شيب شل حاط يمكم توه، اللي من عندكم نفس حرمت علي يودكم مش خير. مو يمي واش بحكم هلا واصبح حجيكم طيبة، يمكم جنيت من التفت تترز قفايل غيبة، اسمع وابلح العمر والراس زنبل شيبة، تعرق العشرة من الحاج ويعيبني ضمعيبة، ما ردت اسولف واشتكي اغلط واقول شلونكم ايش غيركم.